اسمعي، واش دير روحك غدوه؟ راهي عرضتنا بنت خالتك لعرسها، إيه نزهاو ونشطحوا شويه. انا ما عيطتليش، تما ما نروحش، نقعد في الدار. وانت لا تعيط لك، عيطت لي ليا وقالت لي جيبي معاك البنات. Non، لازم عليها تعيط لي. وهذا وشنو؟ دوك انا راني مخطوبه، ما يعرضونيش معاكم، انا مانيش طفله صغيره. انا تعيط لي هي وتقول لي من فضلك اذا تكرمتي واذا كان عندك الوقت تجي تشرفيني العرسي باش انا نتشرف بك ونزخ بك قدام الناس، parce que عندي بنت خالتي مخطوبه. ايه هذا قانون جديد واقيلا. وش بيك يما؟ دوك انا راني niveau عالي، انا راني في stage، راني في stage ما قبل الاخر. انا دوك راني مخطوبه، انا دوك شوية نزيد شوية نلحق ل stage الوحش، انا راح نتزوج. انا راني تخطبت، ما نقعدش مع بنات خالتي هذوك البايرات يبداو غير يتوتوتو عليا وانا راني مخطوبه. انا لازم هما يعيطوا لي ويحطوني مع طابله VIP غير المخطوبات. وقيلا تحسبي روحك راح تتزوجي خلاص ملكتي الدنيا. روحي يا بنتي روحي، ماهوش عارفه واش راه جاي. انا راني شاربه المر، كرهت حياتي نهار تزوجت وما عشت كاع حياتي، ندمت على النهار اللي تزوجت فيه. لا لا يما، في وقتنا هذا انجاز، الراجل هو اللي يدير كلش. قرايتنا ما عندنا ما نديرو بها، رانا نشوف فيهم حاكمين الحيط والقهاوي ونساء حاكمين ديار رجالتهم.